Salam alaikum. Bonjour les élèves première année bac STE. في هاد la vidéo, je vais vous présenter le cours de l'automate programmable industriel. Je vais essayer de diviser le cours en deux parties. في la partie الأولى غنديرو le cours de l'automate programmable. شنو هو l'automate programmable? Quel est le principe de fonctionnement, les caractéristiques, le raccordement des entrées-sorties et les langages de programmation. شنو هما les langages de programmation اللي كنستعملو pour programmer un automate programmable. وغنديرو une deuxième vidéo على واحد l'application نخدموها كيفاش نبروغراميو. غنديرو فيها la méthode كيفاش تبروغرامي l'automate programmable en langage ladder. وغنخدمو باللوجيسيال زيليو سوفت حيت غادي نخدمو على الاوتومات بروغرامابل موديل زيليو وغادي نخدمو باللوجيسيال زيليو سوفت. دونك هذه لا فيديو الاولى غنديرو فيها الكور. لا دوزيام فيديو غنديرو فيها لابليكاسيون. غنخدمو على واحد لابليكاسيون من الجرافسات حتى نديرو البروغرام كيفاش نديرو لا تراديكسيون دو جرافسات en programme en langage ladder. Donc, premièrement, lorsqu'on parle des automates programmables, ce sont des appareils qui sont très utilisés au niveau industriel. Il y a plusieurs marques d'automates programmables. كاين des automates programmables على حسب الشركة اللي كيصنعوا l'automate programmable. كاين les automates ديال سيمنز، les automates ديال موديكون قبل ما تكون مع شنايدر دابا، لي زوتومات الان براندلي. المهم كاينين بزاف د لي مارك، بزاف كيختلفوا غير في سميتو. لو برانسيب تيبقى هو نيت، لا في لو برانسيب دو فونكسيونمون ولا في لو برانسيب دو بروغراماسيون غيست لو براتيكمون لا ميم. غير تيختلفوا في دي حوايج بساط، ماشي شي حاجه اللي هي سميتو، ولكن لو برانسيب تيبقى هو. دونك un automate programmable, quelle est la fonction d'un automate programmable? C'est un appareil qui permet de traiter des informations. Quand c'est la fonction traiter, il permet de traiter les informations. منين كيجيو هاد les informations؟ bien sûr كيجيوه من les capteurs ou l'interface aux machines بحال les boutons, poussoirs ou les claviers ainsi de suite. Bien sûr à partir من traitement des informations كيدير l'élaboration des ordres. يعني ملي تيتاكسيون واحد الكابتور كتقول ليه يعني كيكون selon bien sûr un programme اللي تيكون inscrit sur stocké sur la mémoire de l'automate programmable. Donc la fonction de l'automate programmable, c'est de traiter les informations entrantes, c'est les informations entrantes et les informations en provenance des capteurs pour émettre des ordres de sortie en fonction d'un programme. Par exemple, كتقول لي في البروغرام وقت ما كليكينا على البوطون بوسوار اللي كيكون في لي زونطري هنايا شعل ليا واحد لا فويون لومينو اللي كيكون في لي سورتي. يعني هنايا هادشي كتكتبو في البروغرام، يعني هو يشوف ديما شنو كاين في لا سورتي وشنو اللي مطلوب في البروغرام باش يديرو في لا سورتي. دونك هذا هو لو برانسيپ دو فونكسيونمون global de l'automate programmable. Donc c'est un exemple de l'automate programmable ديال موديكون TSX Micro اللي تيكون هذا مودولير دو تيب مودولير، يعني كتزيد فيه دي زونطري سورتي الا ما كافينش لي زونطري اللي فيه كتزيد فيه شي واحد اخر، داكشي كيتسمى مودولير. هذا un autre type de l'automate programmable اللي هو TSX 17. هذا دي تيب كومباكت، يعني مجموع كله في بواتي وحده. دونك باش نعرفوا لا ستركتور ان اكسترن ديال لوطومات شنو تيكون هنايا في لوطومات. هنايا في هاد لا باغ، هنايا في هاد لي بورنيي اللي كاين هنايا وهو هاد لي بورنيي هما لي بورنيي دونطري، تما فين كنبرونشي لي زونطري يعني لي كابتور، لي بوطون بوسوار انسي دو سويت، لي انتربتور انسي دو سويت.
هاد لي بورنيي اون با تيكونوا هما لي بورنيي دو سورتي. لي بورنيي دو سورتي تما فين كنبرونشي لي بوبين ديال كونتاكتور، لي بوبين دي غولي، لي بوبين دي ديستريبيتور ا كوموند الكتريك انسي دو سويت. لا هنايا كاين واحد لو بور دو كومونيكاسيون. هاد لو بور دو كومونيكاسيون هو اللي كنلي مع البيسي ملي كنبغي نبروغرامي لوطومات بروغرامابل pour permettre le transfert de programme du PC vers la mémoire de l'automate programmable. Bien sûr, غادي تستوكا في la mémoire هنا ملي غادي نديرو transfert. هاد لي دو بورن اللي تيكونوا هنايا سير l'alimentation de l'automate. يعني الا كان اليمونتي هنا من الفاز النوتر 220 فولت، الا كان كيتاليمونتا ب 220 فولت. هنايا هاد لاليمونطاسيون هادي ديال لي كابتور، هاد 220 فولت اللي تكون هنايا كتحول ل 24 فولت، حيت بارفوا لي كابتور اللي غندير في لي بورنيو دونطري ضروري كتاليمونتيهم مثلا الا كانوا سيل نيسيسيت واحد لا طونسيون 24 فولت كناخذوها من هنا وكناليمونتي بها لي كابتور باسكو il y a des capteurs qui nécessitent l'alimentation pour le fonctionnement. هنايا هاد الانترفاس هذا اللي تيكونوا فيه دي ليد كيشعلوا هادو، هذا هنايا في الوسط تيكونوا دي ليد تماك، هذا يصير لا فيزياليزاسيون دي زونطري سورتي. تيكونوا فيه دي ليد صغار تيشعلوا مثلا الا سي لونطري واحد لونطري الاولى ولا لا دوزيام اونطري سي لا دوزيام اونطري ايتاكسيوني كتشعل دي ليد ديالها. يعني il permet la LED correspondante à la deuxième entrée s'allume. Si par exemple la sortie Q4 ça il est actionné غتشعل la LED correspondante. هذا غير pour باش يبين لك les états des entrées sorties. هادشي بالنسبه لا structure externe راه باين شنو تيكون تما. Donc le fonctionnement pour le fonctionnement de l'automate programmable, ça veut dire quelles sont les opérations effectuées à l'intérieur de l'automate programmable. La première opération, la première tâche exécutée, c'est la gestion du système. لوطومات بروغرامابل تيقرا شنو مطلوب منه. يعني باغ اكزومبل كاين بزاف، يعني في الاول حاجه خصو يعرفوا مثلا واش هو اون مود ستوب ولا اون مود ران، حيت بارفوا ملي كنبغيو نبروغراميو كنديروه اون مود ستوب، ملي بروغراميوه صافي كنبغيو نخدموه كنديرو اون مود ران. يعني ضروري خصو يعرف يعني بزاف ديال لي ديتاي باش يدير لا جيستيون ديال السيستم. La deuxième tâche, c'est quoi? La deuxième tâche, c'est l'acquisition des données en entrée. Ça veut dire, هذاك اللي كاين في l'entrée, في les boutons poussoirs, les capteurs qui stockés في la RAM. يعني les états des entrées sorties qui stockés في la RAM. Après avoir acquérir les informations, كيدير traitement ديالها. traitement ديالهم على حسب البروغرام اللي déjà مستوكي فيه. Après avoir traité les informations, il permet d'affecter à les sorties avec l'état demandé dans le programme. Dans le programme, il dit quand l'entrée I1 actionnée, actionner la sortie Q1. Là, c'est un exemple. Donc, les tâches effectuées lors du fonctionnement du système. هنايا باش يدير هاد لي طاش كاملين كيخصو واحد لو طون صغيور كيتسمى لو طون دو سكريتاسيون. لو طون دو سكريتاسيون ça veut dire لو طون دو ريبونس. يعني ضروري خصو هاد لو طون هذا باش ما كان صغير باش ما لوطومات بروغرام تيولي غابيد يعني على حسب بحال تيعطيك على لا فيتاس دي ميكرو بروسيسور اللي فيه تيكون تقريبا داك لو طون دو سكريتاسيون de 0 millisecondes jusqu'à 50 millisecondes, d'ordre de millisecondes. Parmi les caractéristiques qui sont très importantes que vous devez retenir, c'est que l'automate programmable peut être compact ou bien modulaire. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire l'automate programmable compact يكونوا فيه les blocs كاملين في بواتي وحده، يعني les entrées ou les sorties في بواتي وحده ainsi de suite.
ولا تيكون ان اوتومات بروغرام مودولير. يعني لي زونطري سورتي سو فورم دو موديل كان اجوتيهم مع الاوتومات وقت سولون لو بوزوان. Si vous avez besoin de plusieurs entrées-sorties, on ajoute bien sûr selon bien sûr le besoin. هذا موديولير تيبان بلي راه فيه دي بلوك كنزيدوهم. هذا بواتي وحده فيه كلشي كومباكت كنسميوه اوتومات كومباكت. La deuxième caractéristique à prendre en considération, c'est la tension d'alimentation. Il y a des automates qui alimentent par exemple 24 volts continus, il y a des automates qui alimentent 230 alternatives. Voilà, ça veut dire la tension d'alimentation قبل ما تخدم l'automate programmable. La taille de la mémoire, le temps de scrutation اللي déjà دوينا عليه قبيله، يعني داك لو طون اللي كيستغرق باش يدير هذوك لي 3 طاش les trois opérations, l'acquisition, ainsi de suite. La sauvegarde ديالو ainsi de suite، واش فيه ديك لابيل باش sauvegarde وقت ما مشات l'alimentation ainsi de suite. كاين بزاف ديال لي ديتاي تماك. لو نومبر دونطري سورتي، شحال من سورتي وشحال من اونطري عنده، ودوك لي زونطري سورتي واش هما انالوجيك ولا نيميريك ainsi de suite. Les modules complémentaires qu'on peut ajouter avec l'automate programmable, واش نقدروا نزيدو دي موديل دو كومونيكاسيون، شي موديل مثلا بلوتوث انسي دو سويت. كاين بزاف ديال لي موديل. واللونغاج دو بروغراماسيون، اشنا هو اللونغاج باش كيتبروغراما داك لوطومات بروغرامابل. حيت كما شفنا في اللوجيسيال، راه في اللوجيسيال ملي كتدخل كتختار واش من اوتومات عندك تيقول لك هذا راه تيتبروغرام مثلا باللادر وفي اف بي دي، هذا غير اللادر انسي دو سويت. يعني ضروري كل اوتومات باش كيتبروغراما. Donc, ça c'est هنايا des exemples d'automates programmables industriels. TSX17 ديال تيليميكانيك، هذا سيتا هو كومباكت، وقدروا نزيدو مع هاد ليكستونسيون هذا كنزيدوه مع هاد سميتو، يعني كنزيدوه مع باش حيت الا كانوا لي زونطري سورتي با كافينش كنزيدو هاد ليكستونسيون معاه. عندي هنايا اوتومات تي اس اكس 37 اللي فيه هاد لي موديل دوطري سورتي كنزيدوهم حتى هما. انا على حسب كنستعمل لو نومبر دونطري سورتي اللي بغيت. ميكرو، هذا سيت ان ميكرو اوتومات صغير. هذا المهم تيرمينال دو بروغراماسيون باش كنبروغرامي، ولا المهم على حسب اي اورديناتور انستالي فيه لو بروغرام راه تقدر لو بروغرام دو بروغراماسيون غادي تبروغرامي، اولا الكونسول، حتى الكونسول هاد الكونسول هادي كنبروغرامي بها انسي دو سويت. دونك اون باس او راكوردمون دي زونطري. كيفاش كنبرونشيو لي زونطري مع لوطومات بروغرامابل؟ شنو هما لي زونطري؟ لي زونطري يعني لي كابتور، لي بوتون بوسوار، لي انتربتور اللي كنبرونشيو مع لي. Pour raccorder les entrées, il faut tout d'abord identifier le type de l'automate. Le type de l'automate, واش هذاك l'automate هو à logique positive ou bien à logique négative. شنو الفرق بين logique positive و logique négative؟ logique positive تتلقى هذا البلوك ديال لي زونطري ديالو، بلوك ديال لي زونطري ديالو à l'intérieur هذوك لي بوبين، هذوك لي غولي، لي بوبين ديال في لي زونطري مغوليين. لو بوين كومان ديالهم هو 0 فولت. دونك بور اكسيتي هذوك لي بوبين، كيس كو جو دوا فير؟ جو دوا ابليكي او زونطري 24 فولت. داكشي علاش كيتسمى ا لوجيك بوزيتيف. سا فو دير pour actionner, pour exciter ces bobines, je dois appliquer هنايا في les entrées 24 volts, parce que le point commun هو 0 volts. Donc هذا c'est un automate programmable à logique positive. On applique 24 volts aux entrées. Pour actionner une entrée, je dois appliquer 24 volts. Et le point commun des entrées est relié à 0 volts. Pour mettre une entrée automate au logique 1, logique 1, il faut lui imposer le potentiel 24 volts. Dans exemple, la PTSX17 هو à logique positive. La TSX17 هو à logique positive. تصنع بحال هكا، يعني الداخل دايرين لو بوين كومون هو 0. دونك ضروري باش تاكسيتي واحد واش تاكتيفي واحد لونطري، يعني ديرها في لوجيك 1 كتعطيها 24 فولت باش تاكسيتي هذيك لا. Donc le deuxième type de l'automate, l'automate à logique négative.
l'automate à logique négative, chauffe le point commun là, ils ont relié le point commun au potentiel 24 volts. Ça veut dire, si je veux actionner les entrées, qu'est-ce que je dois appliquer? Je dois appliquer 0 volts. Donc, c'est un automate programmable à logique négative. Le commun des entrées est relié à 24 volts. Pour mettre une entrée automate au logique 1, il faut lui imposer un potentiel 0 volt. يعني كان appliquer 0 volt. Donc l'automate اللي خصني imposer les 0 volt في les entrées هذا كيتسمى l'automate à logique négative. L'automate اللي خصني appliquer ليه في les entrées 24 volt هذا كيتسمى l'automate à logique positive. Exemple. Après avoir identifié le type de l'automate, je vois à logique positive ou à logique négative, je dois identifier les composants d'entrée. Les composants d'entrée تاهما يقدر يكونوا دي كابتور كاينين اولا دي بوتون بوسوار بحال البوتون بوسوار راه هو دو فيل يعني بوتون بوسوار غير دو فيل باش نبرونشيه راه ساهل مع لوطومات تيب يقدر يكون لو كومبوزون دونتري تيب 3 فيل بحال كابتور دي كابتور بحال هكا دي كابتور كيتسموا دي ديتيكتور بي ان بي اللي تتلقى فيه ثلاثه د لي كابل واحد نوار واحد المارون واحد فيغ واحد البلو دونك هذاك لو نوار لو مارون هاد لو مارون براون كنديرو فيه 24 فولت بالنسبه الا كان ديتيكتور بي ان بي كنديرو فيه بلس هنايا وهنايا كنديرو الموا في البلو وفي لا سورتي هذا اس هذا لو نوار هو لا سورتي هنا ملي كيكون هذا لو ترانزستور باسون ملي كيديتيكتي الكابتور شي حاجه كيكون ترانزستور باسون فاس كدوز بلس دونك هذا كيعطيك البلس من طونك هو غيعطيك البلس كيسكو سا فو دير سا فو دير هذا خصو يتبرونشا مع لوطومات ا لوجيك بوزيتيف هذاك اللي كنعطيوه البلس لا لوجيك بوزيتيف هذا لو تيب بي ان بي كنبرونشي مع لوطومات ا لوجيك بوزيتيف lorsqu'il y a de la détection le transistor devient passant le contact تيولي هذاك fermé donc il va donc imposer le potentiel plus في هاد la sortie ديالو la sortie ديال لو كابتور هي هذاك لو نوار وهنايا البراون هذاك لو مارون وهذا البلو دونك هاد الاس لا سورتي هي اللي كتمشي لونطري ديال لوطومات هادي كتمشي لبلس 24 وهذا الموان 24 البلس 24 بلس 24 0 فولت هادو كيعطيه لي سميتو كتاخذهم غير من لوطومات كيعطيك لا نوتاسيون ديال لي كابتور لو دوزيام تيب دي ديتيكتور لي ديتيكتور NPN هادو لي ديتيكتور NPN كنستعملو فيهم دي ترانزستور تيكونوا اباز دي ترانزستور NPN lorsque le détecteur détecte un objet la sortie S هذا كيولي باسون لا سورتي اس كيولي فيها الموا دونك هذا غيبقى يعطيك 0 فولت الا درتي 0 فولت هنا غيبقى يعطيك 0 فولت هنايا في لا سورتي وهنايا بلس دونك 0 فولت كندير دونك هاد لي كابتور ملي اكسيونا كيعطيك 0 فولت دونك خصك ديرو مع لوطومات خصك تبرونشي مع لوطومات اللي هو ا لوجيك نيجاتيف اللي هو ا لوجيك نيجاتيف بالنسبه اللي هو لوجيك بالنسبه لوجيك نيجاتيف هو اللي خصك تعطيه 0 فولت باش تاكسيوني لونطري هذا هو لا ديفيرونس اونتر لي ديتيكتور بي ان بي اللي كنبرونشيو مع لي زونطري ديال لوطومات ا لوجيك بوزيتيف ولي ديتيكتور ان بي ان اللي كنبرونشي مع لوطومات ا لوجيك نيجاتيف دونك هذا سي ان اكزومبل دو ديتيكتور بي ان بي و ديتيكتور ان بي ان exemple le raccordement des entrées supposons هاد l'automate d'abord programmable
L'automate programmable, le point commun, il est relié à 0 volts à l'intérieur de l'automate. Donc, qu'est-ce que je dois appliquer à l'entrée pour l'activer? Pour actionner une entrée, je dois appliquer 24 volts. Donc, علاش ملي كنبغيو نبرونشي شي بوطون بوسوار مع لوطومات كندير واحد ليكستريميتي ديالو مع لونطري، واحد ليكستريميتي كندير 24 فولت ماشي ل 0 فولت، حيت 0 فولت ديجا مبرونشي هنا. دونك ميم شوز بور لي ديتيكتور 3 فيل. لي ديتيكتور 3 فيل هذيك ديال لا سورتي كندير الكاتر، وهذاك هذوك الجوج راه اللي تنديرو في البليس و 0 فولت راه كنديهم لاليمونطاسيون 24 فولت 0 فولت. غير خصني نرد البال واش هو هذا ا لوجيك بوزيتيف ولا ا لوجيك نيجاتيف. دونك exemple le raccordement des entrées هذا exemple ديال TSX17. TSX17 تا هو دايرين هو لوجيك بوزيتيف مبرونشين 0 فولت في البوان كومان ديال لي زونطري ها هما. دونك في لي زونطري بالنسبه لي بوطون بوسوار، كان ابليكي عليهم في هاد لي زيكستريميتي 24 فولت، حيت 0 فولت ديجا داخله. باش ملي نابليكي على البوطون لوغسكون ابوي سور لو بوطون بوسوار la bobine sera mise sous tension. كتولي XT donc l'entrée 0 XT. هذه l'entrée 1 غادي XT ملي غنكليك على هذا البوطون بوسوار ainsi de suite. Donc هذا هي la configuration اللي كندير pour recorder les entrées avec un automate à logique positive. Le raccordement des sorties, le raccordement en ce qui concerne le raccordement ديال les sorties، comme دابا هضرنا على les raccordements ديال les entrées، غنشوفوا les sorties كيفاش كنبرونشيهم. les sorties كيفاش دايرين بعدا، هادو هما les sorties. الداخل كاين فيهم واحد الانتريبتور، يعني بحال شي غولي مع واحد الكونتاكت، هذا كيسدو لوطومات بروغرام. وقت ما قلتي لي مثلا اكتيفي لونطري الاولى لونطري كي 1 غيسد هاد الكونتاكت هذا. دونك لي سورتي اشنو كنبرونشي فيهم لي بوبين دي كونتاكتور او لا لي بوبين دي رولي ا كوموند الكتريك. لا بوبين ديال لو كونتاكتور باغ اكزومبل غنبرونشيها في لا سورتي كي 3. لا سورتي كي 3 كان هنايا في الكومان ديالها، ها هو الكومان ديالها كندير فيها 24 فولت 24 فولت، وهنايا هاد 0 فولت هو اللي كندير واحد ليكستريميتي ديال لابوين، واحد ليكستريميتي ديال لابوين كتمشي ل 4. ما نجيبش 24 فولت لهنا وهنايا الكومان ديالي 0. علاش؟ حيت الا درتي هكا غادي تبقى ديما غتولي ديما لا بوبين سو طونسيون واخا ما تكونش اكسيتي، غتكون غتكون البوتونسيال واحد لا بورن ديالها ديما غتكون 24 فولت وهنا 0 فولت واخا ما تكونش اكسيتي. اما الا درنا 24 فولت هنايا وهنايا هذا ديال 0 فولت هنا ما غاديش تكون ما غاديش يكون لي بورن ديالو سو طونسيون ملي كتكون ديزيكسيتي. دونك هكا كنبرونشي لي سورتي ديما 24 فولت كنديها للكوما. الا كانوا لي بوبين كيتاليمونطاو ب 24 فولت كونتيني بعدا، الا كانوا كيتاليمونطاو ب 220 راه كندخل في الكومان 220 على حساب الاليمونطاسيون ديال لي بوبين، لا ديال ديستريبيوتور لا ديال لي كونتاكتور على حساب. دونك ديما كنبرونشي بين الكوما وبين لا سورتي لا سورتي هنايا ديال لوطومات بروغرامابل. دونك هذا اكزومبل بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا ديال لي سورتي. اوكي دونك لو راكوردمون ديال السورتي بور لوطومات TSX17 هذا اكزومبل ديال لوطومات. ها هما لي سورتي، غير هو في لوطومات TSX17 ما عندهمش نفس الكومان. دابا هاد الكومان هو الكومان ديال لا سورتي كي زيرو بوحدو، كولا هادي لا كومان ديال هاد لا سورتي هو هذا، لو كومان ديال هاد لي 3 سورتي 2 3 4 هو هذا، عندهم نفس الكومان. دونك باش نبرونشي بوغ برونشي باغ اكزومبل لو فويون H1 في لا سورتي كي زيرو غنبرونشي هكا غندير لا سورتي وهنايا غندير 0 فولت وهنايا غادي يجي غندي هذا الكومان باش ملي لوطومات بروغرام يسد هاد الكونتاكت غادوز مثلا 24 فولت غاتاليمونتي ليا هاد لو فويون. ميم شوز بور هاد لي سونيت انسي دو لا بوبين انسي دو سويت. Donc le raccordement est très simple. Donc comment fonctionne l'automate programmable? Après avoir branché et raccordé les entrées et les sorties, on doit programmer l'automate programmable. Qu'est-ce que ça veut dire?
ça veut dire traduire le graph set de fonctionnement du système en un langage اللي هو تيفهمو l'automate programmable. Pour programmer l'automate programmable, on utilise plusieurs langages de programmation. شنو هما les langages de programmation اللي كنستعملو؟ كنستعملو langage graph set, sequential function chart SFC, اولا كنستعملو langage ladder, ولا كنستعملو لونغاج اف بي دي اللي ديجا شفنا هنايا. هذاك اف بي دي فانكشن بلوك هنايا دايغرام اللي ديجا شفنا اكزامبل ديالو. بالنسبه للغراف لونغاج جراف سيت كاينين دي لوجيسيال دي زوتومات بروغرام اللي كيتكلموا دي لوجيسيال كدير فيهم جراف سيت، كطراسي نيت جراف سيت كما هو نيت، وكدير فيه كديكلاري فيه لي ريسيبتيفيتي انسي دو سويت، كدير جراف سيت تماك وكترونسفيري فيغ لوتومات. لو لونغاج لادر سي ان لونغاج كيتسمى ا كونتاكت، حيت هو غير تراديكسيون ديال الشيما الكتريك. باغ اكزومبل عندك دو انتريبتور، واحد اوفير اوروبو واحد فيرمي اوروبو، كدير هاد لي كونتاكت هادو، واحد اوفير واحد فيرمي، كيشعل لك واحد لابوبين، كيشعل لك واحد لابوبين، هادي لابوبين هي هادي، يعني بحال غير هذا كترسمو في سميتو هذا نيت في اللوجيسيال. من بعد وكل اونطري هادو دي زونطري، وهذه لابوبين هي دي سورتي، يعني بحال كتراسي لو شيما ا كونتاكت وكترانسفيري كتسيميلي البروغرام وكترانسفيري ابري لا سيميلاسيون فيغ لوتومات بروغرامابل. كنستعملو حتى هنايا، غادي نستعملو هنايا، غادي نشوفو هاد اللادر هذا كيفاش نبروغرامي باللادر باللوجيسيال زيليوس سوفت، حتى هو كيتبروغرام سميتو كنستعملو فيه اللادر بزاف. دونك هادو. وكاين ان اوتر لونغاج دو بروغراماسيون كيتسمى لونغاج اي ال انستراكشن ليست. انستراكشن ليست اولا ليست دانستركسيون. باش نبروغرامي باغ اكزومبل هاد البلوك اللي فيه اس 2 اس 3 اس 1، هاد لي زانتيريبتور، هذا لي زانتيريبتور نورمالمون اوفير، هادو نورمالمون فيرمي، وهادي لا سورتي لا بوبين كل وحده كندير ليها لادريس ديالها، حيت لوطومات باش تبرونشي هاد لي زانتيريبتور والبوبين باش تبرونشيهم، راه كل اونطري راه عندها لادريس ديالها، كل سورتي عندها ادريس ديالها. باغ اكزومبل سيبوزون حنا برونشينا اس 1 في لادريس في لانطري اي 0.1، ولا la même chose pour I2 ainsi de suite. Donc langage liste d'instruction كنديرو فيه غير بحال لي زانستركسيون، كتقول لي ال دي لود، يعني ليغ لا فالور دو كوا اي 00. اشنو هو اي 00؟ هو اس 2. ليغ لا فالور دو اس 2 and n لا فالور دو اي 02. اشنو هو اي 02؟ هو اس 3 and بيناتهم and حيت هما اون سيري. و ان علاش ان؟ حيت هو فيرمي ماشي اوفر. الا كان غير اوفر، الا كان اوفر غنديرو غير اند، ولكن اند ان نوت، هذيك ان كتعني نوت، يعني الكومبليمون ديالو يعني نورمالمون فيرمي. اور كنديرو اور حيت عندي هنايا هادو اون باراليل، يعني هاد لابوبين كتاكسيتا سوا نديرو هذا فيرمي او بيان هذا فيرمي ولا اوفر. دونك كنديرو اور هاد اي 0.1 اي 0.1 هو اس 1 اور بيناتهم اور، او كان هاد لابوبين هادي كان سميتو يعني لو ريزولتا، هاد لو ريزولتا ديال هاد لاكواسيون لوجيك ستوكي اس تي، ستوكي لو ريزولتا في الادريس في لا سورتي كي 00 كي 00 هي لابوبين كا. هذا هو البرانسيب دو لونغاج اي ال لونغاج انستراكشن ليست. اكزامبل دونك هنايا قبل باش نديرو هاد ليكزامبل هذا، اكزامبل باش نبروغراميو فيه غندير باش ما نطولش في الفيديو، غنديرو ان اوتر فيديو باش ندير فيه هاد لابليكاسيون هادي. سي اون ابليكاسيون كي تري سامبل. غادي نديرو في غادي نديرو الجراف سيت ديالها، جراف سيت بوين دو في بارتي اوبيراتيف بارتي كوموند ainsi de suite, le câblage de l'automate programmable ainsi de suite. و باش عاد نديرو البروغرام في اللوجيسيال زيليوس سوفت اون لونغاج لادر ايتترا. دونك
باش ما نطولش في الفيديو هذا، غنديرو ان اوتر فيديو على هاد لابليكاسيون هادي.